كانت الخدمه متقونه بلا ما تحتاج تبني البوطاجي كما كتشوفوا معايا واخا طلعوا فوق منه الصح والعمل. السلام عليكم، كيف الاحوال؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي يكون غير قصير، غادي نشارك معكم مطبخ احدى المتابعات الله يكمل عليها بالخير. والخدمه اللي غادي تشوفوا معايا هي ديال المعلم يوسف من مدينه الدار البيضاء، وتقريبا كيخدم في جميع المدن المغربيه. المهم الاخوان، بالنسبه لهذا المطبخ غادي ندير لكم فيديو اخر تفصيلي فيه جميع المعلومات، يعني النوع ديال الرخام، النوع ديال الام دي اف واللاطي اللي مخدومين في هذا المطبخ، القياسات ديالو، التصميم ديالو، وايضا الثمن اللي تقام به. اما بالنسبه للاخوان اللي كيسولوني دائما في التعاليق وفي الخاص واش ضروري نبنيو البوطاجي، عاد نحصلوا على واحد المطبخ اللي هو صحيح وعملي. غادي نقول لكم لا ماشي بالضروري، كما شفتوا معايا في اول الفيديو المعلم من بعد ما ركب المطبخ ديالو طلع فوق لي كاسخولي ما كاين حتى اشكال. غير هو كما كنقول لكم دائما، يعني المعلم اللي غادي يخدم لكم المطبخ خصكم تكونوا متاكدين من الخدمه ديالو بان خدمه صحيحه، خدمه عمليه. يعني ما تقولوش راه سميره قاتلنا بلا ما تبنيو البوطاجي وتصدقوا جايبين شي معلم اللي الخدمه ديالو ناقصه ونكون انا السبب. يعني انا هاد المساله هذه كنأكد لكم عليها. بالنسبه للاخوان اللي ما عارفينش مثلا هذاك المعلم اللي غادي يخدم لهم واش خدمته صحيحه او لا شاكين، اذا في هذه الحاله هذه من الاحسن تبنيو البوطاجي، ولكن بطبيعه الحال بواحد المواصفات اللي هي خاصه. ما خصوش يكون السمك ديالو غليظ، يعني ما يفوتش 5 6 سنتيم باش يبقى لكم اتساع لتحت فين ديروا لي بلاكار وديروا الصنادق. وايضا واحد المساله مهمه، بان هذاك البوطاجي راه ما كيتبناش في المطبخ كامل. يعني كاينه بلايص اللي غيكونوا عندنا فيهم الكتروميناجير ما كنبنيوش فيه الضاله ديال البوطاجي. وايضا هذاك البوطاجي كيتبنى وفق واحد الارتفاع معين يعني مضبوط. لهذا غادي نقول لكم، يعني قبل ما ديروا شي حاجه في الكوزينه ديالكم، قبل ما تبنيو البوطاجي، قبل ما ديروا لانستالاسيون ديال الضوء، ضروري ديروا واحد التصميم 3 دي بقياسات اللي هي مضبوطه، عاد تبداو العمل ديالكم. شكرا لكم بزاف وبسلامه عليكم في فيديو مقبل.